ما يقولكش بوي مجاهد. كاين كربوب الله يرحمه مجاهد بن اسماعيل سعد الزرق ما يقولكش بوي مجاهد. كاين بن سواف الاخضر كيف كيف ناس 12 واحد 12 واحد مجاهد. الخدمة اللي خدموها يجعلها لهم دخول اللي يلقاو ربي. اليوم جيتونا في نهار سعيد ان شاء الله. جاكم يشوف البشري اللي وجاي شاهي يشوف وجوهكم وتحدثوا معاه ويحدثكم على ما تحتاجوا ياك. حنا والماء البومبا رانا ما لقيناهاش، والله ما لقيناها، لا احنا ولا هو ولا اللي ضميت، وان شاء الله يعود باه تعودوا عارفينها. راني عارف وين راهم داروا.